اذا ما جربتيش وصفتي المعتمدة تاع les crêpes au chocolat، نقول لك راكي تراطي بمقادير نتحداك باللي كاينين في دارك. كملي معايا للاخر باش ديريهم لولادك وتدعي لي بالخير. غير زوج حبات بيض تكسريهم، ديري لهم رشه ملح مع زوج مغارف كبار سكر وتحركي. بعدها تزيدي زوج كيسان حليب عادي من الفريجيدار وبنينيهم ب vanille تكون بنينه، كيما انا نستعمل تاع البركه، راهي تتباع بالميزان في كل بلاصه. درت منها مغرف كبيرة وزدت كاس ونص فرينه غربلتهم، وما تنساوش مغرف كبيرة كاكاو. هذا ما كان، غربلوا كلش وحركوا غير بال fouet، ومع الاخر زيدي زوج مغارف كبار زبدة ذايبه وكملي حركي، ومن بعد صفيهم باش يتنحاو التكتلات، وهكا la pâte نتاعنا راهي واجده. وهنايا كانوا عندي زوج حبات بنان، قلت نقطعهم باش نحشي les crêpes بيهم. قطعتهم كيما راكم تشوفوا وجبت المقله نتاعي. السر باش يجيو les crêpes محمرين مليح انه المقله تكون سخونة مليح وما تلصقش، تمسحوها بالزبده وتنحيو بقايا الزبدة كامل وتخدموا عادي. وشوفوا لي ما شاء الله كيفاش يجيو محمرين. حطيت طبقه من chocolat à tartiner مع البنان ولفيتها كيما راكم تشوفوا، والتزيين يرجع لكم. انا زينتهم بشوية بنان مع زيكزاك تاع pâte à tartiner و pâte noisette، وشوفوا لي النتيجه. انجح وصفه اللي jamais نبدلها، غير خبيها عندك انتيا ثاني. وهذا ما كان.